ما اسمعها دعاكي إن حب الأم وتحضيرها والاعتراف بفضلها وتمييزها على الأبناء لا يشكو أن يكون مقتصرا على يوم واحد في السنة. هي البلد
البلسم الشافي لجروحنا والمخفف لآلامنا، هي إشراقة النور في حياتنا ونبع الحنان المتدفق والرحمة المهداة من الله تعالى. وقد أوصى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ببرها ثلاث مرات: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك، لعظيم فضلها. فلنحفظ هذه الجوهرة الثمينة التي تعبت في بناء هذا المجتمع الصالح. ولدت في الغربة غير أني، ولدت في الغربة غير أني، حب الوطن في شراييني ودمي، قد علمنيه فخرا أبي وأمي، وله سوف أشدي لحنا وباسمه اسمي أسمي، مع أشغال مدرسة الرسالة والنشيدين الوطني اللبناني والألماني ونشيد حركة أمل. كلنا للوطن للعلا للعلم، من أعين الزمن سيفنا والقلم، سهلنا والجبل منبت للرجال، قولنا والعمل في سبيل الكمال. كلنا للوطن للعلا للعلم، كلنا للوطن. Thank you.
يا أمي أنت الأحلى ولعيوني أنت كهلة، ببوس إيدك يا أمي ولقلبي بقله رحلة جنبها بطول عمري، أنت يا شمسي وقمري يا أمي أنت الأحلى. مع أنشودة ماما ما أحلاكي للصفين الأول والثاني من طلاب مدرسة الرسالة. Thank you.
الله من عنده الجنة هداكي ووصاكي
تبقى معاك. ما تزعل يا بابا، نحن كمان منحبك. صلوا على محمد وآل محمد. الله صل على محمد. إجا الربيع حامل معه الأمل، وزهور فتحت وعطرها فاح، وطير الحب عجناح وحمل دوا لداغي قلبي من الجراح، وصوت ملائكي الكون شمل، وقف عباد الربيع وصاح، استقبلوا عيد الغالي اللي صار عيد مدرسة التربية والإصلاح. مع دواشيح من وحي المناسبة للأخ يوسف المسوي، فليتفضل ببركة الصلاة على محمد وآل محمد. محمد إله العرش حيا، موسى عصيت مثل حيا، محمد إله العرش حيا، يا موسى عصيت مثل حيا، يا السيد المسيح رجع الأموات، حيا يا علي شجاعة وبلاغة وعلم وديا، يا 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 لثنا وفرس ما يوم هاي
صحاب النبي المصطفى بإيمان لما علي طيع جيوش الكفر كلها علي طيع جيوش الكفر لما الصحاب المصطفى بإيمان لما الطوابع والبنية تصيح لما علي طيع جيوش المدايا يا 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 سيدة السادات يا باب الحمى يا من على يا من على يا من على رسل الكرام تقدم وصف الزمان بمدح طه واكتسى واكتسى عزا وترنما وجرى بالطالعات بادري بحر الوفا وشد الزمان بمدحي وترنم الإسلام سلم يا سلام نور الوجود بالقرآن إلى خبز أمي وقهوة أمي ولمسة أمي وتكبر في النفوذ يوما على صدري يقولي من دمعي أمي من دمعي